الخير عليكم حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. بارطاجيو حبوباتي les likes ديالكم، التعليق ديالكم، الله يحفظكم وينصركم. هنايا الوصفة هذه عديرها لكم الوالدة من يدياتها، كتشكركم بزاف على الدعوات اللي دعيتو معاها، واخا باقا شوية مريضه، ولكن الله قالت لي هاد الوصفة غنهديها مني لبنياتي في هاد الايام ديال البرد. امي هاد الوصفة للناس اللي كيكونوا يديهم ديال البرد، ديال المشق. بنادم خدام ينوض في الصباح يدي كيكرمو كيحيد المشق من الرجلين اليدين. يلا ماما خدموا وهضري. بسم الله. هنايا دارت الزيت ديال المائدة اللي كنطيبوا به. من بعد ماما هذه شناهي؟ الشمع. وريها اليوم ماما. هي الشمعة. هذه شمعة، ها هي الثانية. هما راه دايرة الوالدة دايرة منها بزاف، ولكن قالت لي بغيت نشاركها مع بنياتي كما قالت. عدير غير هاد الشميعه بوحدها، غندوبوها ونرجع معكم حبوباتي. يعني غديري ما يعادل ربع كاس، كل ربع كاس بشمعه، ربع كاس ديال الزيت المائدة بشمعه صغيرة. يعني كما كتشوفوا هذا الخيط ديال راه حيداتو الوالدة. هنايا كنزيدو الحامض كما كتشوفوا. عندك ماما تحرقي، ما كنزيدو الحامض، غتبقاو تعصروا الحامض. ها هي الحامضه. هنايا سالينا، وهنايا غادي نزيدو عليها واحد تقريبا ما يعادل معلقه كبيرة ديال الكوك. غنزيدو على داك الخليط اللي درنا قبيلة. هكا ماما ديري، ها هو باقي الكوك، باقي ما هنايا. هانتوما حبوباتي تولي لكم بحال هكا. غنخدمها مزيان ونرجع معاكم. عليكم بخير، كنشكركم بزاف على الدعوات ديالكم، الله يحفظكم ليا. انا شاركت معكم هاد الوصفة اللي كنا كنديرو بكري، يديروها والدينا، حنا كنديروها ديال المشك ديال هاد البرد. دهني يديك في الليل، صبحوا يديك زوين، غسلتي الماء جففتي، ديري شوية في يديك رجليك، راه بحال دايرة داك فازلين. وهذه احسن حاجة ديال الشمع والزيت ديال الطياب. زوينة ديرها في هذه المقله. هي المقادير اخوتي: الحامض، زيدي على شي فازلين، كريم. وربع كاس ديال الزيت، وكل شمعة بربع كاس كما درت معكم في الفيديو. شكرا نيت على الدعوات اللي دعيتو معايا، الله يحفظكم. الحمد لله وليت شوية بعدا، الحمد لله. الله يحفظكم ويسر لكم، الله يعطيكم العوين من عند الله. امين. الله يسر الوالد. لكم النيات، الله يحفظكم. وهذه هي الوصفة اخوتي، كيشوفوا كيفاش كتجي. كما قالت الوالدة هذا مو ديال المشق ياكي؟ ايه ديال المشق، البرد دابا يديك لا كان مع الصابون داكشي. ما انت تدهني يديك ترجع رطبين، رجليك يديك. هذه هي الوصفة وهذه هي المقادير. كلشي مع بربع كاس ديال الزيت وزيت الكوك، جوز الهند، ونص حامضه كما كتشوفوا. ومع السلامة وشكرا لكم.